بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا رحمن الدنيا والآخرة. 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 يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا الملك والملكوت. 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 يا مغني البائس الفقير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا وهاب يا مسبب الأسباب. يا وهاب يا مسبب الأسباب. إنه هو الغفور الرحيم. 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. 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 هو الملك القدوس السلام. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا رحمن الدنيا والآخرة. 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 يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا الملك والملكوت. يا ذا الملك والملكوت. يا ذا الملك والملكوت. يا ذا
الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب إنه هو الغفور الرحيم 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار يا لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا الله العظيم الحليم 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 هو الملك القدوس السلام إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يا رحمن الدنيا والآخرة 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 يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت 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 يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب إنه هو الغفور الرحيم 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار يا لا إله إلا الله العزيز الغفار
لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. هو الملك القدوس السلام. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. يا رحمن الدنيا والآخرة، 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 يا رحمن الدنيا والآخرة. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت. يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب. إنه هو الغفور الرحيم، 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 إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. هو الملك القدوس السلام. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين.
لا حول ولا قوة إلا بالله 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني